سب سے پہلے مبارکباد پیش کرتا ہوں آج کی اس پروقار روح پرور محفل جلسہ دستار فضیلت کے حوالے سے انعقاد پذیر ہے۔ میرے اخی مکرم الحافظ و قاری جناب زینت القراء فخر القراء قاری محمد شفیق صاحب حافظہ اللہ تعالی، جن کی انتھک محنت سے الحمدللہ یہ ادارہ اپنی عروج کی جانب گامزن ہے۔ اللہ آپ کی عمر میں علم و عمل میں مزید برکتیں رحمتیں عطا فرمائے، اور جتنی بھی اس ادارے میں طلباء زیر تعلیم ہیں، رب کائنات ان کو ملک و ملت کا عظیم قاری، عظیم عالم دین بنائے۔ سٹیج پر ماشاءاللہ جید علماء کرام جو آپ زیارت بھی فرما رہے ہیں، سٹیج کی زینت ہیں، ہمارے سر کے تاج ہیں۔ اللہ تعالیٰ علماء حق اہل سنت کا سایہ ہم سب کے سروں پر تا دیر قائم و دائم رکھے۔ تو محبت کے ساتھ ایک مرتبہ پھر پڑھ لیں، الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا کم کر لیں۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان۔
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا فبأي آلاء ربكما فيهما عينان تجريان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا فبأي آلاء ربكما
فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كلا تكذبون بالدين وإن
وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء
بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى وذكر إن نفعت الذكرى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له